هذا من مات؟ ولكم هاي شنو؟ من مات هذا؟ ولك مهدي، ماما ماتت. يا ابويا، امه ماتت، وانت ايش سوي هنا ولك؟ جات تشمت يا يمه. ولكم نزول امي قبل لا تاخذوها، اريد اشوفها. جبر بالله، قول يا الله. من الله ياخذ عمرك، هاي لو امك ميته كانت تنبكي. وخر ولك وخر، نريد نروح ندفنها، ما اشوفها قام تطلع ريحه. يا يابا، راح تدفنون امي. شو وين نخليها؟ بالمعرض ابن الكلب. اخذوني وياكم. يابا، الحمد لله طلع حلم، يما عايشه ما ميته. يا يما يا يما، بعد روح. وخر طلع قدي، ريحة حلقك كلها عرق، شو بتعمل؟ انا هم صوتي فوقها تضربني، بس عمه هاي الحمد لله هم زين طلع حلم، لو تموت ام صدق اموت وراها غير. ها شلونك عين مراضي؟ هلا عيني. انا ولو تاخريت بس اعذرينا.